نفسي اعمل لك حاجة يا بلدي، نفسي اعمل لك حاجة اكيد، حاجة تساوي مقامك عندي، بيها تكون احزانك عيد. كلماتي من القلب الى القلوب بقولي مصر الكنانة ما هانت على احد، مصر الكنانة ما هانت على احد، الله يحرسها، الله يحرسها عطفا ويرعاها. مصر الكنانة ما هانت على أحد، الله يحرسها عطفا ويرعاها. ندعوك يا رب، ندعوك يا رب، ندعوك يا رب، ندعوك يا رب أن تحمي مرابعها، ندعوك يا رب أن تحمي أراضيها، ندعوك يا رب أن تحمي مصالحها، ندعوك يا رب أن تحمي شعبها، ندعوك يا رب أن تحرس شبابها، ندعوك يا رب أن تستر نساءها، ندعوك يا رب أن تحفظ أطفالها. مصر الكنانة ما هانت على أحد، الله يحرسها عطفا ويرعاها. ندعوك يا رب أن تحمي مرابعها، فالشمس عين لها والليل نجواها. مصر شرفها الله، فهي من البلدان القليلة التي ذكرها ربنا في قرآنه. مصر بلد الأنبياء، مصر أرض الأنبياء، مصر أرض الأولياء، مصر أرض الصديقين والشهداء، مصر أرض الصالحين والشرفاء والأوفياء، مصر أرض الأطهار الأخيار الأبرار، مصر أرض العطاء. مصر الكنانة، مصر الكنانة. ما أجمل قول ربي على لسان نبيه يوسف، وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. اللهم أمن كل من دخل مصر، اللهم أمن كل من عاش على أرض مصر، اللهم أمن كل من يعيش على تراب مصر. وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. إن شاء الله مصر بلد الأمن والأمان، إن شاء الله مصر بلد الرخاء والاستقرار. مصر نامت ومرضت وطال مرضها، لكنها ما ماتت ولن تموت بتقدير الله جل علاه. نفسي اعمل لك حاجة يا بلدي، نفسي اعمل لك حاجة اكيد، حاجة تساوي